جوالي أصلي ولا مو أصلي؟ إذا هو أبل ولا سامسونج؟ وأيضا أي سوارات الرياضة أنسب لي، شاومي ولا هواوي؟ وبالتأكيد الميت وبتكلم عليه، فأسئلتكم واستفساراتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، ونبدأ باستفساراتكم وأسئلتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا شاري جوال آيفون 11 عادي، وفي البداية كانت البطارية تطول، لكن الآن كملت شهر وأحس البطارية ضعفت. أتمنى أعرف السبب وكيف أستخدمها بأحسن طريقة. شباب تكفون لايك عشان شفت. أوكي خلاص بدون لايك. المهم، لما نتكلم على مشكلة البطارية مع الآيفون 11، وأنا شخصيا واجهتها مع الآيفون 11 برو ماكس. اللي صار معي أعطيك هذا السيناريو. أول شيء اشتريت الجوال، قاعد استخدمه طبيعي واموري تمام، قاعد الاقي البطاريه تتعب شوي. بعد ما استخدمت عليها البطاريه الاضافيه الخارجيه اللي كنت اسوي عليها تجارب وشفتوها يمكن على حسابات اسنان. الفكره بعدها لما الاقي كفاءه البطاريه الاساسيه حقت الجهاز نزلت مثلا عن 90 وهو دوب وما كمل 3 اشهر، ساعتها لازم علي على طول اتواصل مع الدعم الفني حق شركه ابل. ترى لا هنا اوكي، ترى هنا هذه الارقام حقتهم، شوفوا الدوله حقتكم، تواصلوا معهم. جزء من قيمه الجوال هو كميه الدعم الكبير اللي بتجيكم من نفس ابل. تتصلوا عليهم تقولوا لهم المشكله، حيقولوا لكم هل في بالفعل مشكله في البطاريه ولا لا. طيب كيف يعرفوا مشكله في البطاريه ولا لا؟ كل جوال القطع الداخليه مرقمه ومعروف من وين جت هذه القطع لاي صانع جوال محترف، هواوي، سامسونج، اونر، ابل. فانت الحين جوالك ايفون وصار في مشكله في البطاريه، تعرف انه في شيء مو مريح، تتصل عليهم. يمكن يكون عندهم بعض الباتشات اللي جتهم اكتشفوا انه فيها مشكله وما اعلنت بشكل كبير، فانت لما تبلغ وتقول حيقولوا لك اوكي جوالك يستحق مثلا استبدال بطاريه، راجع الوكيل وحنبدل لك البطاريه بوحده اصليه حتعطيك الكفاءه الكامله. هذا جزء من حقوقكم يا جماعة مع أسعار الجوالات. آيفون 11 نتكلم على فوق 2500 ريال، فوق 700 دولار. حقكم تحصلوا على كامل الدعم من نفس الشركة. وعشان أوضح لكم، أنا دائما أعطيكم أرقام الدعم الفني حقات أبل وغيرها من الشركات، لأنه جزء من استثماركم في هالأجهزة أنكم تتصلوا عليهم وتشيكوا الموضوع. هم يشوفوا شيء إحنا ما نشوفه. كل تقنيين العالم ما يقدروا يشوفوا اللي حتشوفه نفس الشركة اللي صنعت الجوال، لأنه لما يحطوا رقم التسلسل الIMEI حق نفس الجوال يشوفوا تفاصيل إحنا ما نعرفها، فبالتالي الأشياء اللي فيها هاردوير هم اللي أخبر فيها. جوالات هواوي التي لا تمتلك خدمات جوجل، هل أقدر أربط إيميل الجيميل في تطبيق البريد الإلكتروني الرسمي بالجهاز أو أي تطبيق آخر ينزل على متجر هواوي؟ المفروض تقدر إذا استخدمت البوب 3 كود اللي هو نفسه الترميز وما الترميز حق ربط الجوال. وبكل بساطة إذا تبي تعرف الطريقة كيف حقت البوب 3 أو أي تطبيق ثاني، لأن البوب 3 يعني شوي أولد سكول، المهم تفتح نفس التطبيق اللي تستخدم فيه البريد وتروح على اعدادات الجيميل اللي موجودة عندك في نفس بريدك الالكتروني، حتلاقي في اعدادات الايميل معطيك طريقة خطوة بخطوة كيف تضيف ايميلك على اي برنامج مساندة ايميلات، هي بكونسبت البوب 3 او باي كونسبت ثاني امورك تمام. هل الروت مضر لجهاز الهواوي Y9 برايم 2019؟ بالنسبة لي لا انصح باستخدام الروتات دائما. الشيء اللي قاعدين نسويه مع نفس الهواوي ميت 30 يجي مع بعض الكونسيرنز انك انت تحط شيء روم او تطبيق غير الروم الاساسي او التطبيق الاساسي، فعن نفسي ما انصح فيه الا اذا انت محترف وتبغى تاخذ راحتك في التقنية والابحار في التطوير في نفس التقنية. تقنية ال 5G لو انتشرت وصار أغلب الشعب يستخدمها، هل ستتفوق على اليافطة الضوئية وسيتم الاستغناء عنها، أم ستظل مشكلة ال 4G متجسدة في ال 5G؟ المفروض التنوع والتوزع حيكون على كل الشبكات. فمعليش، هل منطقي انه احنا مثلا نستخدم التورنتس والبير تو بير شير على ال 4G وال 5G؟ ابدا مو منطق، ولكن في حالات ما عندهم خيارات ثانية فحيستخدموها لهذا الامر. هل منطق انه نستخدم ال 5G في الالعاب الالكترونية والاونلاين جيمنج؟ نعم، لانه احد مزاياها الليتنسي المنخفض. فاذا كل وضع من انواع المحتوى له حالته، ويظل الشيء اللي اظن اللي بيتميز فيه اي مكان موجود فيه كل الخيارات انه الالياف حتكون ارخص من ال 5G، والدي اس ال برضو ارخص من الالياف وارخص من ال 5G وارخص من ال 4G. فبالتالي حتقدر تشوف المقارنة الاقتصادية الخاصة فيما تريد استخدام النت فيه وتعرف النت الأحسن لك. كم أحتاج لإنشاء محتوى؟ تنصحني بإيش في البداية؟ وأبدأ بمايك وكاميرا أي قليل التكلفة وخلاص خبرتك في عمل اليوتيوب بعد 10 سنين محتوى. أوكي،
إذا تبغوا تبدأوا تنتجوا محتوى على أي نوع من أنواع المنصات، كثير نصحت ناس إنهم يستخدموا الأشياء البسيطة في البداية، مثلا الجوال ومايك، شيء جدا عادي. جوال يكون نفس الجوال الأساسي اللي يصور لك فول اتش دي وفوق 30 إطار وفوق. برامج التحرير مجانية ومليانة على كل منظومة، سواء الويندوز أو الأندرويد أو الماك. وأيضا مايكروفون، نفس الميكروفون يكون سلك، تقدروا تشبكوه هنا وتصلوا على الجوال. هذا الميكروفون في العادة يكون قيمته من $20 وفوق. كل ما كان الميكروفون أحسن كل ما كان الصوت برضو أفضل، ولكن يظل لا تستثمروا المبلغ الكبير في البداية. فصناعة المحتوى الحين صايرة نوعا ما خداعة، يبغى لكم تنتجوا المحتوى وتشوفوا نفسكم وتبنوا كاريزمتكم على الكاميرا وعلى الشاشة، ومنها بعدها تبدأوا تضبطوا جودة المحتوى نفسه. وليش أقول هذا الأمر؟ لأنه أحيانا تلاقي صناع المحتوى ينتجوا محتوى جدا خرافي من ناحية الصورة، ولكن الكاريزما والظهور على الشاشة والمحتوى النصي والمكتوب هذا مرة سيء. فيبغى لها تدريب الاثنين على اساس كلهم يطلعوا صح. فتقريبا اتكلم على ترايبود، القاعده حقتها تمسك الجوال، وايضا السلك نفسه حق الميكروفون، ولما يجي الجوال نفس الجوال حقك اللي صور فول اتش دي. بعدين انت طور محتواك على الكاريزما، ضبط امورك، لما تلاقي امورك كويسه في المحتوى ساعتها ابدا اشتغل على الجوده. شباب، بسماعه راس بلوتوث تصلح لمشاهده الافلام والاغاني، قيمتها ما تتعدى 1000 ريال. نتكلم على اي سماعه وايرلس تدعم بلوتوث. عندكم بارت، عندكم وش في سماعه بلوتوث يعني، حتى نتكلم على السولو، بيت السولو تدعم بلوتوث، تدعم تقدر تشبكها، تدعم بيت السولو. النسخه الجديده حقتهم رخيصه وممتازه. اي سماعه بلوتوث. ولكن اذا بتشوف محتوى مثلا افلام، ينصح بانه السماعه تكون اوفر اير، وايضا تكون سماعتين، ما تجيب لك سماعه اذن واحده، خاصه انك تكلمت على بلوتوث. اي شيء امورك تمام. شوف استثمارك وابدا خذها، ما اقول لك هذا احسن شيء، في كثير خيارات. في ناس تقول لا تشتري ايفون 6 وكذا، قصدهم الايفونات اللي لها اكثر من سنتين، لانه تصير مجدده بعد السنتين من اصدارها. ابي لو سمحت عندك خلفيه تقول اذا كلامهم صح ولا لا. شركه ابل الحين تنتج اجهزه وتنتج ايفونات من مختلف السلسلات القديمه، بعضها ما تباع مباشره منها وبعضها تباع مباشره منها. يعني لو رجعنا بالتاريخ الى الايفون 5S، هل إلى الحين موجود في السوق؟ لا، إلى الحين هتلاقي علب مسكرة وسيلد وممتازة وموجودة وجديدة 100%، كميات مرة قليلة ولكن موجودة، لأنه ما عليها طلب جدا كبير، ما حيصير في كمية كبيرة. ولكن ال6S اللي إلى الحين موجود من شركة أبل، يصنعوه ولا لا؟ 7 يصنعوه ولا لا؟ ال8 وال10 وال10S وال11 هذول كلهم إلى الحين ينتجوا بكميات متفاوتة. وهذه السياسة اللي تختلف عند أبل، لأنهم يطلعوا باقة كاملة من الجوالات بأسعار مختلفة. فإذا تبغى تاخذ جوال مجدد هتلاقي مكتوب عليه إنه مجدد refurbished من أبل نفسها، أو تلاقيه من الوكلاء الثانيين مكتوب عليه مجدد. هذا الوضع اللي عندنا في السعودية، كون أن السوق منظم بشكل جدا كبير آخر سنتين، بسم الله تبارك الرحمن. أسواق الأخرى ما تضمن هذا الشيء، ولكن المواقع الإلكترونية اللي جدا ممتازة برضو حتلاقي مصداقية في هذا الأمر، لأنهم مسائلين وعليهم قوانين تجبرهم على هذا الشيء. فهل الايفون 6 حيكون مجدد؟ ما اضمن لك. اكيد في انواع مستخدمه وكثيره منتشره، ولكن كلها مجدده؟ لا. وسبق وسويت فيديو اللي هي الايفونات المجدده، وتلاقوا رابطه في وصف الحلقه. واللي يبغى يتاكد من اي جوال اذا هو مجدد او لا، ياخذ الرقم التسلسلي، يكلم ابل على طول، يعني بس يشوف الرقم التسلسلي، يكلم ابل ويقول لهم هذا الجوال مجدد او لا جديد، لم يتم تفعيله ابدا في التاريخ، وحيقولوا لك هالامر. يعني شوفوا، جعلنا نفس الشيء لابل، عندهم شيء احنا ما نقدر عليه. ايش الفرق من سلسله الاس وسلسله الاي من سامسونج؟ على العموم تفصيل، لاني احس انه الاي يكون احدث بسعر اقل، اعلنوا عن الاي الجديد. المهم اوكي، لازم نوضح. اوكي، الاسئله. السلسلات ضربت في بعض. اس بريميوم من سامسونج، الاي متوسط، اقتصادي جي. هذا الترتيب اللي اخر شيء ماشي معاهم. فجأة طلعوا لنا ام يجي بين الاثنين، بين الجي والاي في ام نوعا ما. فنتكلم على هذه السلسلات موجودة 2019 2018 2020 برضو تنطبق على الام والجي. فهتلاقوا عندكم الأجهزة تنزل 2019 و2020 كموديل، زي ما يصير بهواوي. الواي سيريس اللي ذكرناه برضو في الحلقة في 2019 2020 على حسب الشيء اللي انتم تبغوه. فطبيعي الحال هذا ترتيبهم، وأيضا تسلسلهم السنوي نقدر نقول يأثر على سعرهم بطبيعة الحال. وش اختار؟ ميت 30 برو أو نوت 10 بلس؟
اول كرت بسيط للمقارنه بين الاثنين، واحد فيه خدمات جوجل بشكل رسمي، واحد ما فيه خدمات جوجل بشكل رسمي، وهذا الامر اللي موجود وصاير وحقيقي. في اختلافات من ناحيه الكفاءات اللي موجوده بينهم طفيفه، ما بين الكاميرا، ما بين البطاريه، ما بين المعالج، ولكن يظل واحد صار له في السوق موجود حوالي شهر، هنا واحد صار له في السوق صار له 3 شهور بدون دعم جوجل، او لا مع دعم جوجل. فانتوا يعتمدوا على الشيء اللي تبغوه، ما اقدر الا اسوي مقارنه تفصيليه منها نقدر نقدم لكم الشيء المعتاد باحترافيه كامله. لما اشبك سماعه السياره بالبلوتوث يتاخر الصوت عن الصوره في الجوال، وش المشكله؟ المشكله في شيء اسمه ليتنسي في نفس البلوتوث. قدرات البلوتوث تختلف، وايضا قدرات نفس البلوتوث اللي موجود في استريوهات السيارات تختلف. فيبغى لك قطعه تكون موجوده تعطيك بلوتوث احسن جوده واحسن ليتنسي باحسن سرعه. هذه القطعة تكون أيضا، أو نقدر نقول نوعية البلوتوث اللي في جوالك يعطيك نفس القدرة. فهنا نقول موضوع صعب لما نتكلم عليه في محتوى التلفزيون، لما يشبك عليه بلوتوث بينك وبين التلفزيون، وأيضا لما تحط في السيارة بلوتوث. فيبغى لك تشوف لك قطعة أفضل للسيارة تستقبل بلوتوث. لأنه مثلا إذا جوالك بريميوم ب2000 ريال، اعرف أنه أمورك تمام في بلوتوثه، ولكن السيارة يبغى لك يسموها بلوتوث ريسيفر، ينشبك على نفس الأكسلري، فما يصير فيه تأخر نفس التأخر الكبير اللي قاعد يصير مع بلوتوث السيارة. ولو تلاحظوا بلوتوث السيارة حتى لما يجيك اتصال ولا مكالمة تشوف جوالك نور، بعدين السيارة قاعد يدق الجوال عليها. أنا معي 1250 ريال ودي أشتري الجوال وما تهمني الكاميرا، ممتاز. أنت وضحت لي حاجة واحدة، أنه ما تهمك الكاميرا، بس ما قلت لي تهمك البطارية ولا لا. لو ما تهمك البطارية، عندك جوال من سامسونج بطاريته 6000 تقريبا ملي أمبير. لو تهمك البطارية هذا الجوال حيكون كويس وتحت 1250 ريال. ولو انت يهمك ايضا مثلا اداء المعالج، حيكون جوال ثاني من شاومي او من ريلمي او حتى من هواوي. فيبغانا نعرف كامل الاحتياجات الاساسيه، حتى مو كامل، لا الاساسيه. نتكلم تصوير، تبغى العاب، تبغى عليه مثلا بطاريه، شريحتين، كارت ذاكره. هذه الاشياء الاساسيه اللي دائما تبين وتسهل امرنا في إعطائك الإرشاد الصحيح لأفضل خيارات للجوالات لاحتياجاتك. الشاحن المتنقل ممكن يخرب الجهاز، وش الأفضل؟ الكفر اللي فيه شاحن تلقائي أو الشاحن المتنقل. كل الاثنين لهم وعليهم، ولكن ما دام أنت تستخدم بطاريات أصلية وأيضا تستخدم الكيابل اللي تدعم الأمبيرات الأصلية اللي تحتاجها جوالاتك واللي تعطيها نفس البطاريات، أمورك سليمة. إذا استثمارك في الجوال جوال ب2000 ريال وفوق، لازم كمان تستثمر في بطارية 300-400 ريال وفوق، تجي مع كيبل كويس يعطيك دعم جيد. ألاحظ كثير من الناس ماشي معاه مثلا آيفون 11 أو آيفون حتى 10S وبسلسلة كل الاثنين، ومعاه بطارية فيها منفذ USB Type C، مو مستغل هذا المنفذ، والمنفذ يعطي 18 واط. فتلاقي مو محاط السلك الصحيح، وبرضه ماسك هالبطارية طول الوقت قاعد يمشي فيها. ولو استخدم كيبل USB Type C إلى نفس اللايتنينج على الآيفون، انشحن جواله شحنة كاملة خلال ساعة وشوي، وافتك من انه يشيل البطارية كل شوي طول الوقت معه. وش الافضل، السوار حق هواوي ولا سوار شاومي ولا نفس الشيء؟ ما تفرق، كلهم لهم وعليهم لما نتكلم على الشكل، الستايل، السعر، وايضا الخصائص. وانت وش جوالك وشوف السوار اللي ينفع مع جوالك. لو ما يهمك انه جوالك يكون نفس السوار، اعرف انه في بعض التطبيقات والاشياء ما حتعطيك أكثر الكفاءة. وأيضا سوار شاومي من بداية إصداراته هم يركزوا على كامل الجوالات، وإحنا نساند الناس على بعض التنبيهات البسيطة والخطوات، ما في فلسفة. ولو تكلمت على سوار هواوي، يعطي بعض الخصائص الأكثر، بالذات لو تكلمنا مع جوالات هواوي. كيف أعرف أن جوالي الجالكسي نوت 10 بلس أصلي أو مقلد؟ رقم التسلسلي وكلم سامسونج وحيقولوا لك هو أصلي ولا لا. وفي العادة تقليد النوت، الجالكسي، سلسلة الإس، تقليد الايفون 11، الايفون 10s، الايفون 10، صعب مسألة تقليد هذه الامور. يمكن يكون ريفيربشت، معاد تهيئته، ولكن ابدا مو تقليد بشكل كامل. في الصين اللي هي الصين ما لقينا بشكل كامل انتشار هذه الامور مقلدة، لانه عليها محاسبة قانونية. موضوع مو كذا بس. ونهاية الفيديو، كل فيديو برضو استفساراتكم واسئلتكم ان شاء الله معنا اول باول، فلا يفوتكم انكم تشاركونا في نفس هذه الحلقة. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. واسئلتكم الحلقة الجاية بناخذ بعضها من هنا باذن الله.